في شغله انا مستحيل استغنى عنها. يما، لمتى انت معودتني ان انت تسوين جنطتي؟ شلون باكر؟ لما تتزوج يصير خير. واذا تزوجت مرتي ما تعرف تسوي جنطه، شو الحل؟ اعلم. والله امنية حياتي، والله انت تدرين. ادري فيك. من متى امنيتي هذه؟ ادري. من متى؟ ادري من يوم انك ياهل. شنو كانت امنيتي؟ تتزوج اربع. والله امنيتي اني اتزوج اربع، والله يما، والله العظيم، والله امنيتي اني اتزوج اربع. الحين الواحد وحده ويلا. اربع شي بكوشه واحده. طماع، يصير روح المنافسة بالبيت. يروح الا تكمش هني. تصير روح المنافسه. خلاص، انا بتزوج اربع بشهر مرة واحده، مو انت بتتزوج؟ إيه، لا. اربع. لا، لا تتزوج. ليش؟ جيب وحده معززه ومكرمه بيت اهلها، تعزها هني وترزها، مو تهاوش مع اللي عندها. كيفك؟ انا ريال طالع على ابوي. وي. ها، رجاء. وي. رجاء. عشت. رجاء، الا ابو يعقوب رجاء. يقولون انا بعد ما اشبهها بشبابه، شي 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 شي، توني صغير شباب. منو صغير وشباب؟ انا ها. الشيب ترس راسك، عمرك 35. ما له شغل الشيب، عايرتني بالشيب والشيب وشنو؟ يلا ام يعقوب، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. حبيبي، حمدة الرحمن ان شاء الله. فما لا.